اوعى تسيب وظيفتك وتعمل شغلك الخاص قبل ما تعرف الخمس حاجات دول. اهم واحده فيهم هي النقطه الخامسه اللي هقولها لك في اخر الفيديو، بس قبل ما اقول لك ما تنساش تعمل فولو ولايك. انا محمد مشالي وجاي لك من سوق العمل. اول حاجه ابدا صغير. اسهل وامن طريقه هي انك تبدا صغير وفلوس مش كتير عشان المخاطره ما تبقاش كبيره. تاني حاجه ابدا دلوقتي. فاكر جمله لا تؤجل عمل اليوم الى الغد؟ اهو انت كبرت دلوقتي ولحد دلوقتي ما بتعملش بيها يا عم، ابدا. تالت حاجه كيب ات سمبل، حلاوتها في بساطتها. بلاش تكلكع البروسيس على نفسك، يعني مش لازم تجيب مكان كبير وتدور على موظفين كتير وحط تحت كلمه مش لازم 600 خط. دور على اسهل الطرق اللي تحل بيها مشكله للناس وفي نفس الوقت تجيب لنفسك اول عميل. وخليك فاكر ان البيزنس الناجح هو اللي بيحل مشكله للناس، فاستثمر كل حاجه في الفكره. رابع حاجه ما تستعجلش النتائج وخليك واقعي يا صديقي. كلنا في بدايتنا بنبقى متحمسين وفاكرين اننا نحط مجهود النهارده يجيب فلوس بكره. الكلام ده في الافلام بس. خامس واهم حاجه ابدا مشروعك الخاص بالتوازي مع شغلك الحالي لسببين. السبب الاول انك لو بدات في مشروعك وخسرت هتبقى ما خسرتش شغلك، وتاني حاجه عشان يبقى عندك مصدر دخل تعرف تصرف بيه على مشروعك. النقطه الجايه دي بقى هديه مني ليك. تعامل مع مشروعك بجديه واعتمد على نفسك في الاول. زي ما ليك مدير بيدور وراك خليك انت مدير نفسك. وبس يا سيدي، هستناك تكتب لي في الكومنتس لو فكرت تبدا مشروعك، بتفكر في اي مجال.